هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. أولاً، قبل البدء في عملية استبدال البطارية، تأكد من توفر الأدوات اللازمة مثل براغي، بطارية جديدة أصلية لجهاز اتش ب 240 جي 8 وقالب صغير لوضع البراغي. إيقاف تشغيل الجهاز. تأكد من إيقاف تشغيل اللابتوب وإزالة أي توصيلات خارجية. فك البراغي. استخدم المفك لفك البراغي الموجودة في الجزء السفلي من الجهاز. تأكد من الاحتفاظ بها في مكان آمن. رفع الغطاء السفلي. بعد فك البراغي، قم برفع الغطاء السفلي برفق باستخدام أداة بلاستيكية لتجنب إتلاف الجهاز. تحديد مكان البطارية. ابحث عن البطارية القديمة والتي عادة ما تكون في الزاوية السفلى. فك البطارية القديمة. افصل الكابلات المتصلة بالبطارية ثم قم بإزالة البراغي الخاصة بها. تركيب البطارية الجديدة. ضع البطارية الجديدة في المكان المخصص لها ثم قم بتوصيل الكابلات وثبت البراغي. إعادة تركيب الغطاء السفلي. بعد التأكد من تثبيت البطارية بشكل جيد، أعد تركيب الغطاء السفلي وثبت البراغي. تشغيل الجهاز. قم بتشغيل الجهاز للتأكد من أن البطارية تعمل بشكل صحيح. إذا واجهتك أي مشاكل، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. نحن نقدم أيضا خدمة الاستلام من المنزل، حيث نقوم بجمع جهازك وإعادته بعد إصلاحه. تقدير التكلفة يعتمد على نوع البطارية، لكن عادة ما تتراوح الأسعار بين 300 إلى 600 جنيه حسب المواصفات. تأكد من التواصل معنا للحصول على تقدير دقيق قبل بدء الإصلاح. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.